طحاج واحد السؤال قال لك لو ما كانش عندك فلوس واش كنتي تقدر دير شي شين يوتيوب ناجح بحال هادي؟ واش كانوا غيستقبلوك الناس ويعاملوك كيما دابا؟ Here we go now. Batman scoop on the mic, mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. عليكم وليدات، نهار جديد، نهار توب، نهار بوغوز، نهار كيو ان اي. يعني يا سلام يا سلام. كتقولوا علاش لابس الفوقيه؟ لابس الفوقيه يا سيدي حيت كنحس براسي مرتاح، وحيت سورتو انا في واحد البلاصه زوينه اللي خصها البيوضيه وخصها الجماليه وخصها باش نقول لك تكون بنادم نقي وفي ريحه المسك. عرفتوني فين ولا ما عرفتونيش؟ لا بليبار ديال الناس عارفيني فين كاين، سورتو الناس اللي متبعيني سوغ انستغرام، بيسكو انا جيت لمكه المكرمه. عندي واحد لافي زوينه ان شاء الله اللي نديروا عليها هاد الكيو ان اي. ما شاء الله ما شاء الله. عاش كتشوفوا الكعبه؟ سيتي با بريفو انني نجاوب على الاسئله ديالكم اليوم في هذا النهار، لكن كنقول عندنا احسن في العالم ما شاء الله، وكونطون بروفيتي. يلاه صلينا صلاه العصر وانا صايم اليوم، دونك ما بقاش بزاف مغرب. سالي نوريكم فين بلاصي الكاميرا. ديت واحد بوبيل شقلبتها حطيتها اللي كنغطي به لوبجيكتيف. فوالا بالعقل حط كيو ان اي لي اول مره الوليدات في لاشين ديالنا. عندي الاسئله في التليفون براتيكمون كاملين تعزلوا اوازار، ولكن كاين شي وحدين اللي عزلتهم بيسكو بزاف منكم بوزاو تقريبا لا ميم كيسيون، دونك خديت وحده من دوك لي كيسيون باش نجاوب على بزاف الناس في دقه واحده. اول سؤال ديال يوكان. بونجور طه، ما كيسيون سي لا تزوجتي واش غادي تفلوغي العرس ديالك او بيان تا فام اي ابخي المارياج واش غتبقى دير يوتيوب اي بون كوراج؟ ما عرفتش شنو سميتك، ولكن خصك تعرف يوكان هادشي اللي كندير اليوم سي باغ باسيون كنديرو، ستاجير كنديرو باسكو كنبغي ندير، كنديرو كنحس بان كاين من جهتكم ان بليزير انكم تشوفوا لي فيديو ديالي والمسائل. ما عرفتش النهار اللي نتزوج فيه من هنا سنوات ولا من هنا اشهر، ما عرفتش واش غادي يكون عندي نفس الاحساس انني نفلوغي ونكون اليز في الكاميرا ونبارطاجي كاع داكشي كنبارطاجي. ما علاش لا، ان شاء الله نديرو شي عرس باش نقول لك داكشي مبلبل، نطلعوا فوق العماريه كاملين ونشطحوا كاملين، درنا بيرثدي ميتاب. علاش ما نديروش ويدين ميتاب؟ وشي من هادشي كامل بيني وبينكم اللي بغات الكويده ديالي نديرو ديك الساعه، اللي بغات القطيطه ديالي نعملوه، اللي بغات الدياموند ديالي نديروه ديك الساعه. ما عندناش مشكل. با د كاميرا ايسو نقول لها ويش pas de caméra, ok. Avec quoi tu filmes et tu montes tes vidéos, s'il te plaît, lis mon commentaire. Merci avec S. Merci avec S. بزاف لي ميرسي دافونس. اكثريه تاع لي فلوغ ديالي كنفيلميهم بباناسونيك جي اش 5. سينو كنفلوغي بزاف جي 7 اكس، هذه معروفه في لي فلوغ زوينه حتى هي، كوم اريكس 100 في سونيك، دي فوا بالجو برو، اي دي فوا ميم في التليفون كنستعملوه بعض المرات. دونك سا ديبون دي كونديسيون اللي كنفلوغي فيهم، سا ديبون لي باتري واش مشارجين ما مشارجينش. دي فوا كتجيك شي حاجه على غفله دونك غير كتهز الكاميرا وكتخرج. مي سينو باش كنمونتي بادو بريمير. Comment tu arrives à être humble avec les fils du peuple en venant d'une classe très aisée? Respect. Parle-en car c'est une vraie leçon pour plusieurs riches, surtout au Maroc. Sont fiers de toi, fier avec SP. Aisé هي riche. إلا ترجمنا هذا السؤال كيفاش انت جاي من واحد العائله اللي هي ريش وكتعامل مع ولاد لي بوبل؟ هذا السؤال كنعتبره شويه كونتراديكتوار. علاش؟ حيت لا كلاس اللي جاي منها انت ما عندها حتى علاقه مع التعامل مع الناس. كنظن بان ايزي لكن فريمون ريش كنكونوا ريش بليدوكاسيون ديالنا هي اول حاجه. كنقولش بان الفلوس ماشي مهمين ولا تكتب البلاتي لا مي لارجون نو. الحمد لله انا تربيت وربوني والديا انا نتعامل مع الناس كاملين بنفس الطريقه. كنشوف الهدف من هذا السؤال، واي واحد خصو يدير نفس الحاجه، واي مغربي بيسكو كدوي تاع على المغاربه خصو يتعامل مع الناس بنفس الطريقه كاملين، كو سوا بنادم عنده الفلوس بزاف كو سوا انا. والحمد لله هادو هما لي ميساج اللي كنجرب ندوز الناس، وهادشي اللي كنجربوا نتعلموا الوليدات في لي فلوغ ديالنا، انك خصنا نعاونوا كلشي ونتعاملوا مع كلشي بنفس الطريقه. كتفكر تزيد شي نيو كونسيبت ان يور شانيل من غير فلوكس؟ برنس اسامه، برنس دوزي، اتونسيون برنس دوزي سي اسامه. علاش لا؟ الحمد لله هاد لا موتيفاسيون اللي كتعطيني كل نهار، وهاد الاحساس اللي كنحس به كل نهار في لي ميساج ديالكم ملي كنتصافتوا نتهضروا كيعطيني لونفي انني ندير بزاف لي كونسيبت، وكاينين بزاف لي كونسيبت واحد اخرين ان شاء الله، خصنا غير الوقت ليهم ويمتى نديرهم. ايوا هاشتاغ 24 كونسيبت اللي هادي اخر فيديو ديالو. غادي نبكي دابا، غادي نبدا نبكي. لا طا ما تبداش تبكي، اوكي خرجت تبكي. كريم زيواني طحاج. واحد
السؤال قال لك لو ما كانش عندك فلوس واش كنتي تقدر دير شي شين يوتيوب ناجح بحال هادي؟ واش كانوا غيستقبلوك الناس ويعاملوك كما دابا؟ قول لي معامله الناس كيعاونوني ماشي على الفلوس، كيعاونوني على شخصيتي، كيعاملوني على الشخصيه الناس ياك. بالنسبه لكل الفلوس ما عنديش الفلوس اللي كتسحبوا نتوما عندي. دابا الناس عند راسهم عندي فلوس، دابا انا عندي فلوس الحاج. عندك الله سبحانه وتعالى. يا سلام يا سلام والله الا كاينه. ابا حاج جاوبكم كون ما كانش عندي فلوس كون لاشي الخدمه زعما. نقول لهم انا نخدم، شحال الناس ما عندهاش وناجحه، وشحال الناس عندها وما ناجحاش. صح كاينه. قال لكم الحاج شحال الناس عندها وما ناجحاش، شحال الناس ما عندهاش وناجحه. يا سلام على لا ريبونس. ميرسي بو حاج. بو حاج معايا انايا كنديروا عمره انصوم ان شاء الله، ولي فلوق جايين بيانتو في شهر رمضان. عندهم فلوس كيديروا غير المراكير. سي فغي. قال لكم كاين اللي عندهم فلوس كيديروا فيهم غير المصائب والمراكير. عندنا الله الوليدات، عندنا الله. بزاف الناس كانوا كيكريتيكو في الاول تاع لاشين. جو بونس مازال كيكريتيكو ان انت طائسو كون ما سافرتيش، كون ما درتيش، ما عمرك تكون ناجح وما عمرك تكون دير وما عمرك لاشين يوتيوب طلع كيما طلعات. المهم هذيك الهضره اللي شفت بزاف ومازال كنسمعها. اليوم الحمد لله قديت انا نبروفي الجميع بالكونسيبت الحمد لله اللي درنا كاملين اللي سميتو #24/24 واللي ما عنده حتى علاقه مع لي فواياج وما مبازيش كاع على شي حاجه الفلوس. قدينا نكريو ان كونتوني الحمد لله لينا الاعجاب الوليدات كاملين الحمد لله، واللي اتيرينا فيه بزاف ديال الناس وتانسبيراو منه بزاف ديال الناس الحمد لله. اللي ما عنده فريمون حتى علاقه مع الفلوس. كنعرف بزاف ديال الناس عندهم زعما الفلوس وما نجحوش في اليوتيوب، زعما هادشي ما عندوش فريمون شي علاقه مع النجاح الفلوس. ميم سي الفلوس بيان سور مهمه في بزاف الحوايج، هادشي حتى شي واحد ما يقدر يقول الكونترير ديالو، ولكن كنظن بان اول حاجه الفلوغ كيعتمد على شي حاجه اللي كتسمى لا بيرسوناليتي، الشخصيه هي اول حاجه. وانا الا لاحظتوا في الحياه ديالي اليوميه ولا في لي فلوغ كندير كلشي ببساطه وزعما ما كان زعما شوي مهم وما كنبقاش زعما نمثل. صح ان الفواياج اون سوا كيخليك انك تكري واحد الكونتوني اللي هو زوين، حيت غير لو في انك انت مسافر ديجا كاين ان كونتوني، ستادي ما كتفكرش دماغك بزاف، غير كتفيلمي وكتقد تاخذ دي زيدي وتحكي سيتيرا. بعدنا بزاف على لي فواياج، بعدنا على شي حاجه اللي كتكون بازي على الفلوس ولا فيها دي ديبونس بزاف الحمد لله، وكرينا ان كونتوني زوين الحمد لله لينا الاعجاب ديالكم، وهذاك هو الربح ديالي. وهادو هما لي ميساج اللي كنجرب ندوز. Q/N علي بن خطاب il y a 12 heures. C'est quoi ton objectif dans la vie? PS j'espère نتلاقى معاك شي نهار. واه ناري. الصراحه انا شي واحد اللي عنده بزاف لي زوبجيكتيف، عنده بزاف لي زامبيسيون، الحمد لله خدام في بليزيور ايدي وخدام في بليزيور كونسيبت ان شاء الله اللي باغي نديفلوبي. ولو فلوغ صراحه سا ريست اون باسيون، شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي كنرتاح فيها، شي حاجه اللي كنفرح فيها، وخا فيها تسخسيخ بزاف والعذاب، ولكن كنفكر في دوطخ زيدي اللي خارجين على اليوتيوب ولا خارجين على العائله. كنتقرا وانا صايم بيزار الوليدات والله حتى صايم. ها كنفكر في دوت بروجي ان شاء الله اللي نتمنى انهم ينجحوا، واللي بيان سور ملي غادي يجي الوقت غادي نبارطاجي معاكم. لا شوز كي ا شانجي شي توا avant et après de commencer les vidéos sur YouTube, un conseil pour les youtubeurs débutants خصها اس، خصها واحد لاكسون. كاين شي وليدات عندهم واحد الفرنسي وعندهم واحد الطريقه كيسولوا اسئله ما عجبتنيش. دوغينافون في الكيو ان جاي ان شاء الله اي واحد دار اون فوت دورتوغراف كو سو سوا في لونغلي كو سو سوا في الفرنسي كو سو سوا باللغه العربيه الفصحى ولا بالدارجه ما غاديش ناخذوا لا كيسيون ديالو باش نبقاو واضحين. تخلعتوا كاين شي واحد قالوا نيري il va jamais prendre ma question parce que je suis nul en orthographe, parce que je suis nul en conjugaison, parce que j'ai pas assez de vocabulaire. الحاجه اللي تبدلات صراحه افون ابخي هو ان الوليدات ولاو بارتو فين ما مشينا كنلقاو الوليدات، ماشي كاع في المغرب وخارج المغرب كنطوف الوليدات. تلاقينا في المدينه المنوره الوليدات، تلاقينا في اسبانيا الوليدات، سبحان الله العظيم وليدات ولاو بارتو. والحمد لله ملي كنتلاقاكم شي هذيك لينيرجي اللي كنتهضروا بها وهذيك لا موتيفاسيون اللي كتعطيوني كل نهار وكنعاود نشوفها كونكريتمون معاكم وداكشي، راه والله حتى داكشي اللي كيخليني نزيد وكيخليني نكون انكور بلو كرياتيف وكيخليني ما نابوندونيش هاد لو دومين. ان كونساي بور لو يوتيوبر ديبوتون ريستي فو ميم، ستادير تكذبوش على ريوسكم ولا تكريو شي حياه اللي ماشي ديالكم ولا تبقاو تغمقوا على الناس ولا تبقى، حيت المغاربه ما يمكنش ديرها بهم، راه كلشي باين وحنا كنعرفوا اللي سبونطاني وكنعرفوا اللي ناتوريل واللي كنعرفوا غير من لي دو ولا لي 3 بروميير فراز. بغيت نقول لكم الخدمه ولكن
كلشي كيقولوا الخدمه خصكم تخدموا باش خصكم ديروا باش الخدمه مهمه. الخدمه ما خصش بنادم يبقى يهضر عليها، ولكن خاص ان اوبجيكتيف، خاص الانسان يعرف راسو فين غادي. اي سورتو دابا في هذا لو دومين كو سو سوا يوتيوب ولا في لي ريزو سوسيو خصنا فريمون ناس اللي انفلونسيو الناس بوزيتيفمون، الناس اللي غادي افونسيونا لقدام، الناس اللي غيبارطاجيو دي فالور واعرين، الناس اللي غيعرفوا كيفاش يوصلوا الميساج. المهم هذا السوجي تا هو كبير غنهضروا فيه ان شاء الله شي نهار. شنو سر النجاح ديالك؟ يا ميرسي بزاف على لي فيديو كنبقى مبتسمه تيسالي الفيديو دوز واحد الطاقه ايجابيه في شكاع. كمل اي تو لو ميور تا. قلبت على شي فوت ما لقيتش شي فوت هنايا. السر ديال النجاح ديال اي واحد ما يمكنش نديفينيو، حيت كان راه كلشي ناجح وكلشي فرحان وكلشي. مي الا جيت نجاوب على هذا السؤال نقدر نقول بان لو في انني كنبقى موا ميم، ولو في انني كندير لي شوز افيك سامبليسيتي و تري سبونتانيمون، نقدر نقول هذاك هو اللي عطى شويه واحد لا ديفيرونس واحد ليدونتيتي لي فلوغ ديالي. ولكن لو فري سكري لا ريوسيت هو انك تقول مع راسك بانك tu n'as pas réussi encore, tu n'as jamais réussi. هو الفرونسي تاع يسوي دي فوا كان سميتو كنبدا ماشي تفلسيف ولكن كنبدا سميتو لا بصح. الانسان يقول ديما مع راسو ما عمرو نجح، والحمد لله ملي كدير في راسك بانك ما عمرك ولا ما عمرك نجحتي وكيبان لك النجاح مازال بعيد، داكشي اللي كيخليك اون فوزون داكشي بيان سور اللي كتفيق كل صباح كيعجبك وكتكون كرياتيف فيه، وداكشي اللي كيخليك تكون انكور بلو موتيفي انكور بلو كرياتيف انكور. دونك داكشي اللي كيخليني بيان سور نكري دي كونسيبت، نفكر في دوت زيدي، نضرب على دي زوتوريزاسيون، ناخذ دي ترونسبور على اليمين نفكر في دي زيدي باش نبروبوزي لودونس ديالي اللي هما الوليدات اللي احسن اودينس في العالم. بالله ما نكذبش عليكم شي واحد، انني بروبوزي لهم احسن كونتوني ان شاء الله. مازال بزاف د الحوايج ان شاء الله. السؤال الموالي vous pourriez avoir l'année prochaine des challenges dans le cadre de #25for25. واش ما بقى والو، درنا كلشي يا وليدات، درنا كل مازال شي ميت يبغيو نديرو شي لعيبه، نديرو #25for25 وليدات ناشطين ترى نديرو لا توين تقل تشيرتي عادي، حنا ما عندناش مشكل. لا فيريتي دو مومون كو ان شاء الله غيكونوا دوطخ زيدي ودوط كونسيبت ما عندناش مشكل. حنا حتى شي حاجه ما كتخلعنا الوليدات. واش تخدم في شي خدمه ولا غير يوتيوب اخويا؟ وراك عزيز اخويا، ما كرهناش تسافر بالطياره معاك كيما ديما الفلوغ اللي داز. نتمنى تقرا هذا الميساج. بيس اند لوف. ترى على سؤال كبير. ملي بديت يوتيوب كنت خدام مع علي وبتيجاغ في لا سوسيتي تاع الويدين بلانين، كنا كنديروا الاعراس لي زيفينمون المسائل. من بعد تراكم مورا الفواياج الحمد لله خدينا دي فاكونس، سافرنا رجعنا، بديت كنخدم معاهم ادغوات اغوش، قلت شويه من الخدمه بيسكو لي فلوغ كانوا كياخذوا لي دو بلوز ان بلوس دو طون. مي تقريبا ملي جات روسيا حبست معاهم الخدمه وكونساكريت الوقت كامل ديالي لي فلوغ. دونك بور لانستون ما خدامش فريمون شي خدمه. اي بيان سور ما كراش انني نخدم شي خدمه اون باراليل، سوف كو المشكل ان لي فلوغ ماشي مشكل، مي سوف كو الحاجه اللي مامبيشياني هو ان لي فلوغ كياخذوا لي الوقت بزاف باسكو خصكم تعرفوا بانني كنفيلمي بوحدي، كنمونطي بوحدي، كندير لي كونسيبت بوحدي، كنفكر بوحدي. مي ان شاء الله نبقاو شي خديمه ولا نديرو ان بروجي ان شاء الله اللي نافونسيو فيه كاملين في شكل هادي. شكون هو احسن يوتيوبر بالنسبه ليك اللي تقدر تانسبيرا منه؟ ما كنتش كنتفرج بزاف اليوتيوبر قبل ما نبدا يوتيوب، ما تانسبيريش فريمون من شي واحد قبل. مي كاين كيسي نيستات بيان سور كي كيلكو بار لو كرياتور جو فلوغ اللي كنت انسبيرا منه بزاف، حيت عنده واحد الطريقه تري سبيسيال، عنده واحد ليدونتيتي ديالو بوحدو في لي فلوغ. داكشي كتعرف هاد لو جيست اللي كيدير لكم استاذ ديال الفلسفه ولا استاذ ديال التاريخ ولا عنده واحد سميتو. مي سينو كاين دوطخ يوتيوبر اللي ما نقدرش نسيتي لكم دابا فورسيمون ما جاونيش في بالي، مي كنت انسبيرا بزاف لي زيدي وبزاف البلايص في نفس الوقت، شويه من هنا شويه من هنا. واش ما كتفكرش عندنا المكناس؟ كنبغيوك بزاف قلب، حتى انا كنبغيكم بزاف مكناس. ان شاء الله غنجي المكناس، غنجيو غادي البلوك كاملين. نجي عندكم بالفوقيه ولا بلاش؟ قول لي يا مكناس، نجي عندكم فوقيه ولا نجي مقاميته وداكشي؟ اي لحظه
او شوي اكسيتي ديزولي. شحال ديال الوقت وانت كتريني؟ حياتي كامله وانا كنتريني. ملي كانت عندي واقيلا 5 سنين 6 سنين شويه الكره، دوزت كاع لي سبور بوسيبل ايماجينابل، دوزت الكاراتيك، دوزت شنو عاوتاني ليكيتاسيون، تنس. الحمد لله جاي لوكازيون في حياتي، والوالد كان كيدفعني ديما انني ندير سبور كل نهار وكل وقيته فقديت. الكره هي اللي اكروشيت فيها بزاف، وهي اللي لعبت فيها بيان سور ماشي بروفيسيونيلمون، ما كان قد نمشي بروفيسيونيلمون. هذه قصه اخرى خصني نعاودها لكم نتايا وليدات. اوكي، شكون اللي عقل على الفلوغ #24 في 24 جنا اونترينور دو فوت؟ شكون عندي حنيكاتي حمرين ما لاحظتوهاش وليدات؟ باسكو دوش بالمسخون، ملي كندوش بالمسخون كيكون حنيكاتي حمرين، دونك ما تخافوش، سي ريان دو دونجو. عايده دوده، شحال عندك من عام؟ اطاه شكي كاع عيني على هادشي. واخا عارف التعليق ديالي ما غاديش تقرا شي ديديكاس التعليق ديالي ما غاديش تقرا، وانا قريته واش ديديكاس؟ هاك ديديكاس عايده دوده، هاكي ديديكاس. وما تبقايش تسوليني شحال عندك من عام، بيسكو #24 كونسيبت على قدو درنا فيه عده اشهر وبزاف الساعات ديال المونتاج. 24 حتى عندي 24. نجاوبكش انا كاع، ما نجاوبكش. خشي واخا جاوبتك ما جاوبش انا كاع على هذا السؤال. كيوني ار يو ثينكين اباوت الزواج؟ الزواج بسطيله الشوا لومبيونس الزواج. كنظن بان بزاف الناس كيفكروا اباوت الزواج، مي الزواج ما ساهلش صراحه وليدات، ما كنبوش على راسنا. الزواج خص بنادم يكون راجل كما كنقولوا، قاد بشغلو، قاد بحياته، قاد بالامور ديالو، باش ان شاء الله يجي واحد الانسان اللي يديرو فوق راسو، يولي قاد دو ريسبونسابيلتي. والمسائل ماشي ساهل الزواج، باسكو الزواج ماشي هو لي فلور شوكولا شيري الفواياج اون فواياج لتايتي لتايلاند ولا نعملو غير مرزوقه نعملو. نو هذا ماشي زواج وليدات. الزواج سي بنادم يكون واقف على شغلو قاد. كاين هذا سوجي واحد اخر حتى نقدروا نعملوه عليه شي فلوق، نعملوا شي فهمتي، نقدروا نعملوا عليه شي مستملحات. هذا لو سوجي تيبان ليا في راسك 3 شريطات، واش تضربتي ولا طحتي ملي كنتي صغير؟ كوراج تو توب. ما طحتش ولا تضرب ملي كنت صغير، وماشي 3 شريطات، جو اكثر شي 14 شريطه. هاد اللعيبه اللي عندي في الراس سي ما عرفتش شنو هي بالضبط، واش ايريديتير ماشي ايريديتير، كتجي الناس قلال بحال قلتي بتي ديفورماسيون ولا الحمد لله انا جاتني ديفورماسيون ستيلي زوينه. كوتيس فيرتيسيس جيراتا سي في جي. بغيتو تانفورما ولا حيت حنا ما عندناش الوقت حنا نبقاو نجاوب على الاسئله هنا ديال الطب. غاب تيغي دويت ماروك كيسون هاد السؤال. سلام طه، نتمنى تكون بخير. لا غاب ماروك ما خصنيش نسولو بهاد الطريقه. سلام طه، نتمنى تكون بخير. شنو الحاجه اللي خلاتك تغير النظره ديالك في الحياه؟ شنو احسن فيديو عملتي واثر فيك بزاف؟ الحاجه اللي خلاتني نغير النظره ديالي في الحياه كنظن بان هي الاكتشاف لا ديكوفيرت. الحمد لله انا بنادم يكون اوفير ديسبري، يديكوفري لي كولتور، يكون موتيفي في الحياه ديالو، ويكون خدم على راسو كل نهار. كنظن بان هذا الشيء اللي خلاني انا نبدل النظره في الحياه. شنو هو احسن فيديو اللي عملتي واثر فيك بزاف؟ كنظن هو مروكان فيديو اللي اثرت فيها بزاف، حيت خدات ليا الوقت بزاف وخدمتها بزاف، والمونتاج بزاف، والترانزيسيون بزاف، والساوند افكت بزاف، وفي كل شيء بزاف. كنظن ان جاوبت على السؤال ديالك. راب ماروك صالوي، راب ماروك بيس اند لوف. الناس ديال المغرب كاملين والناس كاملين اللي ما حملوناش الدراري، بيس ليكم.